طبعا بهاي المنطقة يعني يشوفون اللون كلها، بلون البيوت كلها بيها حمار، يعني يمكن على مود هذا البناء يكون أغلبية البيوت لونها يكون بيها حمار. طبعا هذا اللي ما يعرفه، هذا مباراة يسموهم الثيران، يعني الثور اللي يتراهنون عليه، مصارعة الثيران من قلب مدريد. على السند يقولون هذا البناء طراز اسلامي، حسب اكو هيك كلام وهيك كلام. هذا الفارس بعدين من ينتصر على الثور، يعني يضربه اكثر من ضربه، يعني برقب بظهره بالخنجر هذا، اذا تشوفون هنا اكو خنجر، يفوز المباراة. هذه المباراة بادية من سنة 1985. هذا التاريخ وين مكتوب.